السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ كنتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. جيت لكم بهاد الزواقه هذه اللي هي matelassé، كما كتشوفوا matelassé توب ممتاز، نوعية ممتازه. انتوما نقرب لكم باش تشوفوا الزواقه، التفاصيل ديالها كيفاش دايره. زواقه ممتازة وزوينه، فيها 12 مخده. اللي بغاتها وكانت مهتمة راه فيها 12 مخده. هانتوما شوفوا معايا العرض ديال الزواقه. الزواقه راه 40 سنتيم، تقدروا تخدموها نص نص وتقدروا تخدموا المخدة الوسط. زواقه زوينه، 12 مخده، ما فيهاش الكاردوات وما فيهاش المدام ولا الديبارات. اللي بغاتها تواصل معنا على الرقم ديالنا ديال الواتساب. مرحبا بالجميع، وراه كاين الارسال جميع المدن المغربيه. والسلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ رزمه جديدة ديال المطروز matelassé، شي حاجة زوينة صراحه. هاد الزواقه هادي كتجي نخوه في الصالونات. اللي بغاتها مرحبا بها والف مرحبا. شوفوا لي اللوينات اللي داخلين فيها، داخل فيها ال brique، داخل فيها الصم، داخل فيها ال bleu jean. اللوين ديالها مفتوح مبهج بالموزونه، شي حاجة اللي راقية وانيقه للصالونات. اللي بغاتها مرحبا بها والف مرحبا. عندكم هنا 18 مخده، يمكن لكم تخدموها نص نص، وكما يمكن لكم انكم تخدموها في الزواقه الوسط وال patchwork في الجناب. مرحبا بكم البنات. الزواقه ديالها راه كبيرة، 44 سنتيم كما كتشوفوا معايا هنايا في ال métrage، على 60 سنتيم. كما عودناكم العبارات مضبوطه، اثمنه جد مناسبة. اللي بغات شي حاجة وكانت مهتمة باغا تفرش بال matelassé اللي هو شي حاجة top وراقي وانيق، مرحبا بها. تواصل معنا على الرقم ديالنا ديال الواتساب اللي غتلقاوه في اسفل الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبة؟ كنتمنى يا ربي نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. زواقة رزيمة زوينة ورائعة وانيقة. اللي عندها هكا شي بيت الجلاس او صالون يعني مظلم، يليق ليه هذا اللوين هذا اللي كيجي مبهج ومفتوح وزوين. مرحبا بكم البنات. عندكم في هاد الزواقة هذه 9 ديال المخاد، وغنكمل لكم 11 مخده من هاد الزواقه هذه. شوفوا لي الزواقه كيفاش كتجي، شوفوا اللوينات اللي فيها مبهجه وزوينه البنات. جوج مخدات من هنا، كماله ديال 11 مخده، وعندكم 3 ديال الديبارات اللي هما هادو. هانتوما 3 ديال الديبارات ها همايا. اللي بغاتهم مرحبا الف مرحبا. وعندكم les petits coussins و les cardos تقدروا تخدموهم من هاد الزواقه هادي. اللي بغات اي موديل وكانت مهتمة تواصل معنا في الرقم ديالنا ديال الواتساب اللي غتلقاوه في اسفل الفيديو. ومرحبا بكم البنات. وعاد كاين ال simple ديالهم اللي غادي تقدروا تخدموه patchwork الا بغيتو، او لا 7 ديال الظهوره اللي بغيتو. مرحبا والف مرحبا. مرحبا بكم البنات. الارسال راه كاين لجميع المدن المغربية. والسلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. جيت لكم بهذا الخضر minuteur، شي حاجة زوينة وشي حاجة رائعة. شوفوا شحال فيه، هانتوما رزمه كبيرة، هذا فيه 14 خديه وفيه جوج زواوق. اللي بغى هاد الزواقه يديرها واللي بغى هاد الزواقه يديرها. المهم هاد الزواقه هادي غتخرج لكم 5 ديال الديبارات بحال هكا. شوفوا القياس ديالهم قداش. وهذا غيخرج لكم فيه 14 خديه والمخيدات ديال الديكور حتى هما ها هما. اللي بغى يخرج حتى 10 او 12 ديال الخدادي ديال الديكور ها هما. والطريقة ديال الخدمة بحال هكا كتجي نص نص، واللي بغى يدير وحده هنا ويدير وحده هنا راه تجي. المهم هذه الدورة راه فيها بزاف. هانتوما واللي كان مهتم وباغيها يتصل على النمرة راه اسفل الفيديو. هاد الخضر minuteur راه شي حاجة زوينة، شي حاجة qualité. اللي كان مهتم بها وباغيها يتصل على النمرة، ها هي على اسفل الفيديو. وانا راه كندير ارسال داخل المغرب او خارج المغرب، واللي كان مهتم وباغي شي حاجة مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم لاباس؟ نتمنىكم يا ربي في احسن الاحوال. جيت لكم بهذا اللون رائع، اللون الخرشفي. هانتوما اللون ديال الخرشف. هذه الدورة زوينة ورائعة، اللي كان مهتم وباغيها انا غنقول لكم شحال فيها ديال العدد. فيها 14 خديه بحال هكا كيف ما كتشوفوا. الورده ديالها غتجي بحال هكا 14 خديه هانتوما. وفيها هنا طرف كبير ها هو فيه 2.60 متر. هانتوما طرف كبير هذا، ها هانتوما، ها هانتوما هذا طرف كبير هانتوما. وفيها المخيدات ديال الديكور حتى هما 4. وفيها هذا الطرف هذا. اللي كان مهتم وباغيها، هاد الطرف ديال ال matelassé، واللي كان مهتم وباغيها يتصل علينا على النمرة راه غيلقاها في اسفل الفيديو. كنديروا الارسال جميع المدن داخل المغرب او خارج المغرب. اللي كان مهتم بها مرحبا به والف مرحبا. راها دوره كبيرة كبيرة بزاف. هانتوما الالوان اللي فيها راهم باهجين وزوينين. يعني هاد الزواقه راه غاده مع هاد الزواقه واللوينات بحال بحال. هذا تقدري ديري فرماجات، تقدري ديري ديبارات. وهادو راهم مخاد غتاخدي منهم فيها 14 مخده، غتاخدي منهم مخدات بغيتي ديري مخدات ديال الديكور، كاين كلشي كاين تما. هذا تقدري تخدميه في السداري الوسطاني، هاد ال matelassé تقدري تخدميه في السداري الوسطاني. اللي كان مهتم وباغيها مرحبا والف مرحبا. ارسال داخل المغرب وخارج المغرب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ احوالكم طيبه؟ جيت لكم بهاد الزواقه هذه اللي هي matelassé، شي حاجة زوينة. انتومايا كما كتشوفوا فيها لوينات مبهجين، العشاق ديال الباج، الناس اللي كيبغيو الباج. هذه راه داره كبيرة ما شاء الله تبارك الرحمن، فيها الطروفه كبار اللي غاديين يتخدموا فرماج. 20 خديه، هذه فيها 20 خديه نص نص، وفيها جوج ديبارات بحال هكا. ها انتما matelassé جوج ديبارات ها هما بحال هكا ولا مضمات، وفيها مترو و60، طرف كبير مترو و60. ها هو اللي بغات تخدموا فرماجه، هذا فيها واللي بغات ديروا مضام كبار. مترو و60، وفيها اربعة ديال المخدات ديال الديكور طوال واربعة كاريين. ها هما من هاد الزواقه هادي. الزواقه هادي اللي بغات شي حاجة مرحبا بها. ها واحد، ها جوج، ها ثلاثه، ها اربعه، ها خمسه، ها سته، ها سبعه، ثمانيه. تواصلوا معنا في الرقم ديالنا ديال الواتساب. الارسال راه كاين لجميع المدن المغربية. مرحبا بكم البنات والف مرحبا. هذا راه طرفه كبار. هادو ال matelassé، اللي كان مهتم بال matelassé شي حاجة زوينه، حاجة qualité. راك شفتي المخاد ديالو، هادو يديروها فرماجات، هادو يديروها ديبارات، وهادو راه حتى هما يداروا في المضمه. وهادو راه مخده 20 مخده كتجي نص نص وكامله مكموله. واللي مهتم وباغي يعرف الثمن يدخل يتصل علينا، راه نمره التليفون على اسفل الفيديو. والارسال راه داخل المغرب او خارج المغرب، جميع المدن المغربية. مرحبا بكم والف مرحبا، والسلام عليكم ورحمة الله.